ذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم خوتنا، صحة رمضانكم، صحة فطوركم، رمضان مبارك. شو تنطبق عليهم الآية الكريمة. قال الله، قال تعالى: ولئن سألتهم ليقولون إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. سبحان الله، وين بهم الأمر، يستهزئ بآية الله، داير live، يصلي في صلاة تراويح داير live. المهم يطلع les vues، يطلع الاخر باش الناس ما فهمناش، يحوسوا يدخلوا دراهم. المهم يستهزئوا بآية الله ايا كان امر، المهم يدخلوا دراهم كيما هاك. وسك بالامر في رمضان، شهر طاعة، شهر التوبة، شهر الرحمة، شهر المغفرة، تفتح في ابواب الجنة، في كلش دير هذا الامر، تستهزأ انت. ها بشيريه هذا، بشيريه هذا، بشيريه هذا كوغيجيريه. قال تصلي خويا الاخر، راك دير في امر كاع ما كاينش كاع. راك كبير، راك كبير. هذا الامر وراك غاديين بالعقليه، وراكم غاديين. des fois تشوف كاين ائمة هكا في المساجد يديروا live، هو يقرا هكا تراويح ديال live. شيء مؤسف والله العظيم. وراه الاسلام تاعنا، وراه الدين وضع. كنا نهضروا على امور تاع التوحيد، ها هو الامور تاع التوحيد، شتا العقيدة السليمة، العقيدة الصحيحة، منهج السلف الصالح. ها اتقوا الله عز وجل، توبوا ربي عز وجل، خطيكم هذا الشكيل. ما تحاولش تدخل دراهم من اي طريقه، سواء تفقد الشرف تاعك ولا تستهزأ بآية الله عز وجل، ولا المهم تدخل دراهم، المهم تدخل دراهم. اي كي تدخل دراهم نتايا، شتا الاصل تاعهم نتا، est-ce que حلال est-ce que حرام، المهم تدخل دراهم وزيد تستهزأ بربي وصاي. ها اي ما فهمناش والله العظيم. راكم كبار على الصوالح، mais راكم تخرجوا، mais راكم تجيبوا دي العقلية، شا راكم تتبعوا، ما فهمناش والله. تستهزئوا في هذه الامور، في الصلاة، لا حول ولا قوة الا بالله. الله يهديكم والله. اي يا ربي يوصل لك الفيديو والله، غير عاودتوا بالله عز وجل واستغفر ربي عز وجل وخطيك من هذا الصور وقلع هذا الفيديو هذا والله العظيم. المهم تحوسوا هكا الناس، déjà غير les commentaires اللي قاعد يقولوا لك، كل واحد شي يقول لك. اتقي الله عز وجل وتزيد تشوف هكا دير live وتشوف كاش خشوع كاع. ورا الخشوع هي الصلاة اللي صليتها هذه، ما كان والو، ما كاش خشوع كاع. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. الله يهدينا ويهديكم أجمعين. رمضان مبارك ودمتم في رعاية الله. سلام.